السلام عليكم. هاي مرة من المرات قاعدين اني والشلة التعبانة، وصارت الساعة ب3 بالليل. قلت لهم اني راح اروح. قالوا وين رايح؟ قلت لهم باكر عندي شغل واريد اروح انام. والله عفتهم ورحت، واني وامشي واسمع لك صوت اسد. استغربت، قلت منينك واسد هين والجابه؟ والله ورا شوية واسمع لك صوت ذيب. لك شلون شغله هاي؟ وفجأة واني امشي وبدون مقدمات القى بوجهي شابة آية من الجمال. انا استغربت. قالت لي جاسم محتاجيك، انت الوحيد اللي تقدر تنقذنا. قلت لها انت منين طلعتي؟ انت شنو، حلم لو علم؟ ومن شنو انقذكم؟ قالت من العفريت الازرق. قلت لها يا عفريت يا ازرق، هذا شنو النوب؟ وانت من وين وين بيتكم؟ قالت الي اني من عالم يختلف عن عالمكم ومحتاجين مساعدتك. واني قلبي رهيف، وهي شكلها حلو وما ينقال لها لا، فقلت لها موافق، شتريدين اني حاضر وبرسم الخدمة. قالت لي سوف افتح بوابة بين عالمي وعالمك. والله كان تنفتح بوابة عجيبة غريبة، اني ردت اتخبل. قالت يلا خلينا ندخل بيها. والله ما طول عليكم السالفة، دخلنا كان نطلع بمكان غريب وعجيب. أنا ظليت مستغرب. قالت لي أنت الآن في عالمنا. قلت لها شنو وشنو هاي؟ احنا راجعين بالزمن؟ قالت لي لا، سوف نذهب إلى القصر ونلتقي بالملكة. قلت لها ملكة شنو؟ قالت تمشي وانا فهمك. والله مشينا ومشينا لما وصلنا قلعة كبيرة، بس الغريب هاي القلعة تعود إلى العصور الوسطى. أباوع يمنى وباوع يسرى، كل اللي بالشارع نساء، وحدة تبيع خضار، والثانية حدادة، والثالثة تمشي بخيل، والرابعة ما أدري شو تسوي، لأن كل اللي بالقرية نساء. والأغرب ماكو ولا رجال بالقرية، والنساء كلها تباوع علي بنظرة غريبة ومريبة، كأنهم أول مرة يشوفون رجال بحياتهم. والله مشينا ومشينا لما دخلنا على الملكة. قالت الملكة منو هذا الغريب الجايبته المملكتنا؟ هذا الشيء مخالف وممنوع بمملكتنا. اجابتني قالت للملكة هذا اللي راح يقتل العفريت الأزرق. باوعت علي الملكة كانت تقول لي يا غريب، عالمنا محكوم بلعنة الشرير مورخ، ما تقدر تمسه يد امرأة، هذه نبوءة قديمة، أنت الوحيد اللي تقدر تنهي هذا السواد وتقضي على الشر. كان أقول لهم أنا حتى روحي ما أقدر أحميها، النوب تريدوني أقضي على الشر من كل عقولكم؟ كان الملكة تقول لي أنت بداخل عالمنا عندك قوة مضاعفة، لأنك تحمل إرادة ما موجودة عندنا، وسوف نقوم بتدريبك حتى تصبح بطلا خارق. والله وما طول عليكم السالفة، وظلوا يدربون بي وجيبه لا جيبه، ركوب الخيل والمبارزة. وبعد 30 يوم من التدريب أصبحت بطل خارق. والله لبسني تاج والتمن علي وبدأ الاحتفال. وبهاي الأثناء رفعت ايدي حتى حييهن، وفجأة واسمع صوت عتون صديقي يقول لي ولك شبيك اصحى. والله فتحت عيوني لاني قاعد يم اصدقائي بالشارع. قلت لهم ايش جابني هين؟ وين النسوان؟ قلت لهم ايش جابني هين؟ اني بمملكة النساء، ايش رجعني يمكم؟ وين مملكة النساء؟ رجعوني على السريع. والله ابين قاموا يضحكون وقالوا لي 100 مرة قلنا لك لا تكثر. والله ثاريني اني سكران وهلوس، وماكو لا مملكة نساء ولا بوابة سحرية ولا كل شي. خرب حظي.